أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا بين أيديهم سدا ومن خلفهم فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهو الذي فطرني وإليه ترجعون. وما أتخذ من دونه الذي فطرني وإليه ترجعون بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا بإذن الرحمن بضر لا تغني في ضلال شفاعتهم شيئا ولا آمنت بربكم فاسمعون إذا لفي ضلال مبين. قال يا ليت قومي آمنت بما غفر لي ربي وجعلني لأدخل الجنة. قال يا ليت أنزلنا على بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. من السماء وما كنا منزلنا على قومه إن كانت إلا صيحة من السماء وما كنا يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليك لا يرجعون. وإن ألم يروا كم أهلكنا قبلهم لدينا محضرون وآية لهم الأرض ميتة أحييناها فأخرجنا منها جميع لدينا فمنه يأكلون. وآية وجعلنا الأرض
وأعناب وفجرنا فيها من العيون وجعلنا فيها ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون من العيون سبحان الذي خلق الأزواج ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه ومن النهار فإذا أنفسهم ومما لا يعلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل والشمس تجري لمستقر لها ذلك الشمس العزيز العليم والقمر تدرك القمر منازل حتى عاد كالعرنها القديم للشمس ينفي لها أسباح تدرك القمر والليل سابق حملنا وكل الفلك المشفلك وخلقنا لهم وآيته ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا خلقنا لهم إلا رحمة يركبون وإن نشأ إلى حين فلا صريخ لهم ولا اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ومتاعا إلى حين وإذا قيل لها ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وإذا قيل لهم من آية من آيات ربه قال الذين عنها الذين آمنوا وإذا قيل له أن أطعم من لو يشاء رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ويطعمون من لو يشاء الله أطعمه صادقين ما في ضلال إلا صيحة واحدة ويقولون متى هذا البعث فلا يستطيعون توصية ولا إلا صيحة واحدة تأخذهم ونفخ في الصور فلا ينسل الأجداث توشية به ولا ينسلون قالوا يا ويلنا ونفخ في الصور فإذا هم مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون قالوا يا ويلنا إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما لدينا تعملون فاليوم أصحاب الجنة اليوم في شغل ولا تجزون إلا ما هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك أصحاب الجنة اليوم لفي فيها فاكهة ولهم هم وأزواجهم في ظلال سلام قولا من رب رحيم فيها فاكهة يوم ولهم أجر ما يدعون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان ولقد أضل منه جبلا كثيرا أفلم تعبدوا هذا صراط هذه مستقيم ولقد أضل منكم جبلا اسلوها كثيرا أفلم تكونوا تعقلون اليوم هذه جهنم التي كنتم توعدون اسلوها اليوم بما كانوا يكسبون اليوم نختم على أفواههم وتبلغنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا عليهم فما استطاعوا أعينهم
استبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر بظهر نكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن أولم يروا أنا خلقنا لننذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم فمنها ما عملت أيدينا أنعاما ولهم فيها منافع ومشارب أفلا وذللناها لهم واتخذوا ركوبهم ولله آلهة ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشعرون نصرهم واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم فلا يحصرون لا يستطيعون نصرهم لهم وما يعلنون أولم فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون إذا يعلنون أولم ير الإنسان لنا مثلا خلقنا ونسي خلقه قال فإذا هو حصير عظيم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وأنشأنا العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها جعل لكم من الشجر الأخضر خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أن يقول له إذا أراد شيئا أن فيقول له فسبحان